وعلى فكرة، موضوع الغزل الاعلامي ما يوقف على الشاعر، حتى السياسي ممكن يكون شعار، يعني مبدع بالشعر ويشعر وعنده مشاعر. اعرف اكو انقطاع شوية طال، صار له عده اسابيع. انت اليوم ايضا قميصك حلو، طالعه باناقه مميزة. اليوم انا احكي بكيفي، مرتي مو بالبيت وما تباوع على التلفزيون، فاقدر ابدي ملاحظات على اطلالتك الجميلة. دائما على حق، فدائما تحكي بكيفك وما حد يقدر يقاطعك ولا يمنعك، ما عندك كبير يمنعك. تسلمين تسلمين. حلو حلو استاذ مشعل، بس خله في ايدك، انت سياسي ويقولون الشاعر هو ابن بيئته، فلازم تتغزل بطريقه، يعني مثلا خله في ايدك، هاي ايش طالع السحر؟ غير كأنك الموازنة، عيونك هاي لو صندوق الاعمار مال المناطق المحررة، فدوى الله. هذا شعرك لو مناقصه بوزارة الاعمار والاسكان، مشيتك هاي لو عقد بوزارة الصحة، هيك استاذ يعني بدون تعلوم. وبعد يمك انت تعرف بالعقود والمناقصات والكوميشنات والسوالف. الحمد لله على سلامتك اولا. الله يسلمك. بس صايرة فراوله بهاي جيت. زين. شوف استاذ تعبان، انت سويت نفس غلط مشعان، تتغازل بمنطقة مو منطقتك، يعني لا تروح لهاي المنطقة المستهلكه رجاء. مثلا صايرة حلوة السحار، وجهك هذا قانون اخراج القوات الامريكية، هيك يعني لازم يصير اكو حركة بالموضوع. خلينا اخذ اتصال احمد من ذي قار. اهلا وسهلا سيد احمد. السلام عليكم ست اهلا منى. وسهلا، عليكم السلام. اول شيء اقول لك بشغله. اي. سبحان الخالق اللي خلق منى سامي. شكرا. ثاني شيء موضوعكم عن الطلاق مو؟ اي. عليكم السلام عزيزي المتصل. اول شيء احنا على الجو، وهذا دليل على انه احنا شعب محتاج حنيه وبكميات مو عادية. يعني احمد يتغزل بمذيعه فاتحة موضوع عن الطلاق، وهو حاليا يسوي اكثر شيء ممكن يؤدي به الى الطلاق. بس للامانة يعني غزل السياسيين غزل بريء، يعني لا بحركات لا بوس، يعني غزل بريء. سحر سحر، انا اليوم حالي قلت راح ابوسك من عيونك على الهواء، فخلي انت تطلق، انت تطلق، ما لي علاقة اني. راح اعطيك البوسه هسه، بس خليني اكمل هاي. زين. ها حلو، اكو بوس بس ماشي، يعني حكاها الرجال قالها راح ابوسك من عيونك، حكيها مو فد شيء عملي، يعني ما سوى شيء على ارض الواقع. بعد يا ولد ايش عندنا غزل سياسي؟ شو حبيت السياسيين؟ خلينا نشوف تعلموا الدرس. لا هسه ولا سامي ايش قد حلوة هسه لو هاي جاية غزل الرابعة هذا؟ مو غزل، غزل شنو؟ غزل جاية حلوة منى. المهم دقيقة استاذ، ابقى علم اني استاذ. منى سامي يمي، الزميلة منى سامي هيك تتغزل استاذ. اخر مرة راح اعلمك، هي منى سامي غير شنها اغلبية واضحة. هيك استاذ حتطلع باحساس وباختصاصك. هي منى سامي غير شنها الموازنة الثلاثية. شكرا لمساهماتكم الرومانسية بالاعلام. شوفكم مرة الفاصل. طبعا وهاي الورده للزميله منى سامي، عربون محبة اخويه.